ده عشان خاطرك انت بس. هاتوا انا هاكله واطلع له بطاقه. تحب اسميك ايه بقى؟ ايه؟ محسن؟ حلو. خلاص يا بيلي، روح انت يا بيلي واطمن عليه، ما تقلقش. الواد ده بقى بتاعي. سلام معاك، انا مطمن عليك. سلام. خد يا ابن العبيطه. هو في فرد حمام يطلع له بطاقه برضه؟ يا غبي يا حمار. ده انا واخده علشان يكبر يومين واكله واشويه. بطاقة ايه يا ابو بطاقة انت صدقت؟ يا تعالى يا حمار، نام جنبي هنا. اوعى تلحلح يا لحد ما اكلك وازقز فيك.